وصفتنا لينا اليوم شوربة فريك على طريقتي. جبتها لكم اليوم بطريقة سهلة، مقادير بسيطة، والبنة تاعها راح تكون بزاف هايلة. نمر مباشرة نتعرفوا على مقادير الوصفة وطريقة تحضيرها. بالنسبة للمقادير، نحتاجو عندي هنايا حبة بصل كبيرة، زوج حبات طوماطيش كبار، وعندي 3 فصوص حتى 4 فصوص تاع الثوم، اللحم، وعندي هنايا فنجال تاع فريك بعد ما كنت غسلته وصفيته، ونحتاجو 3 مغارف تاع الزيت ومغرفة سمن، ولا تحبوا ديروا مارغرين، يعني كيما تحبوا. عندي هنايا شوية تاع الكرافس وشوية تاع حشام قطفه اللي هي القزبر، وهذا الراس تاع الحار، هذا مع الاخر كامل ونحطوه. ونحتاجو تانيك شوية تاع حميصه مشمخه، انا شمختها برك ما طيبتهاش نص طياب. وللتوابل عندي هنايا توابل الشوربه، انا حنستعمل هاد la marque توابلي.